عليكم. بالنسبة la vidéo ديال اليوم، غادي نحضر معكم خبز بدقيق القمح الكامل بطريقة جد سهله، بدون عجن، بدون دلك، غير خلطي وحطي والخبز هو وجد كيف ما كتشوفوا. فخليكم معايا حتى تشوفوا الطريقه. هنا واحد ال bol، هذا دقيق ديال القمح الكامل، هذا مختلف على اللي كنت كناخذ دائما، كتكون فيه النخاله بزاف. انا غنوريكم هذا الشكل ديالو، دير تقريبا جوج زلايف تقريبا. انا غادي نوريكم الشكل ديالو. هذا كاين واحد اخر تا هو تناخذ تا هو زوين. غادي نضيف قليل ديال الملح، غادي نضيف خميره الخبز، ما غاديش نكثر لان الجو سخون، دغيا غادي تخمر لينا العجين. نحتاج ماء اللي غادي نخلط به العجين ديالنا. انا ما كنضيف لا سكر لا والو، غادي نخلط هكا حتى تنسجم لينا الخميره مع الملح ومع هذا باش ملي نعجنو. راه اسهل طريقه. غادي نضيف الماء، ما نحتاجو لا ندركو لا عجين لا والو. مازال غنضيف الماء، لان اللي بغى يضيف الدقيق الابيض راه يضيفو. انا بصراحة درت غير القمح بوحدو، الدقيق ديال القمح كامل صافي. غادي نزيد الماء من الفوق وغادي نغطيه ونخليه واحد المدة، يعني راه ما كيحتاج لا دلك لا والو. مختمر لينا الخبز كيف ما كتشوفوا. شوفوا غنحركو هكا. هنا غادي نجيب لاطا اللي غندخلها للفرن، ندير هنا ورق المطبخ وغادي نوضع العجينة ديالنا هكا. ندير شوية ديال الماء، شوية ديال الماء هكا، وانا تنبسط في الخبز ديالنا، نبسطوها حتى نقادها مزيان، نقادوها مع الجوانب. يعني نصايبو خبز صحي، يعني بدون ما نزيدو فيه لا سكر لا دقيق ابيض. صافي، وانا كندير الماء في يدي باش يسهل ليا هكا. هنا من الفوق غادي ندير الشوفان، تقدروا ديروا اي حاجة. انا كل مرة باش تندير، مرة الشوفان، مرة دقيق القمح، مرة السمسم، كل مرة وشنو تدير. مرة تندير الحبوب ديال القرع، دوك الحبوب اللي كيكونوا مختلطين فيهم حبوب القرع، فيهم بذور ديال نوار الشمس، حتى هما زوينين. صافي، هنا غنترك واحد الجنب تختمر واحد شوية صافي بما سخن ليا الفران ونطيبها ونرجع معكم. طابت لينا الخبز كيف ما كتشوفوا، وانا غطيته وخليته حتى برد وكنت كنقطع فيه. عاد تفكرت اني خصني نشارك معكم هذا، ابخي نقطعو. هو الشكل النهائي ديال الخبز اللي حضرت معكم بدقيق القمح الكامل. شوفوا كيجي محمر رطب، راه ما جاش قاصح. شوفوا كيف داير. يحمر بكل الجوانب. تقدروا ديروا خبيزات صغيورين، تقدروا ديروه خبزه كبيرة بحال اللي درتها انا وقطعتها. فانا دائما كندير هكا بخبزه كبيرة مقطعه لان كنطيب في الفرن ديال الكهرباء. ملي درتهم صغيورين خصنا ندير جوج لاطات، فانا تفاديت انا ندير غير لاطه وحده، خبزه كبيره. طريقه سهلة ما فيها لا تماره لا والو، كتخلطي كتحطي صافي هو الخبزة هو طاب. انا كيعجبني هكا ما فيش البابا، كيجي زوين صراحة. هذا الخبز الناس صحاب الريجيم اللي ما كياكلوش الدقيق الابيض كيف ما كتشوفوا. نتمنى la vidéo ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. نقول لكم مع السلامه، نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديدة.